جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. إذا كنت تواجه مشكلة في جهاز ثيرموميكس تي 31، فإن استبدال المحرك قد يكون الحل. في هذا الدليل سنقوم بإرشادك خطوة بخطوة حول كيفية القيام بذلك. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة: مفك براغي، كماشة، ومفتاح ربط. تشخيص المشكلة. قبل استبدال المحرك يجب عليك إجراء تشخيص للمشكلة. يمكننا مساعدتك في ذلك من خلال خدمة التشخيص المجاني لدينا. اتصل بنا وسنقوم بفحص جهازك لتحديد ما إذا كان المحرك هو السبب في العطل. إيقاف التشغيل. تأكد من فصل الجهاز عن الكهرباء. السلامة هي الأولوية الأولى. فتح الجهاز. باستخدام المفك قم بإزالة البراغي الموجودة في الجزء السفلي من الجهاز لفتح العلبة. كن حذرا عند التعامل مع الأجزاء الداخلية. فصل المحرك القديم. بمجرد فتح الجهاز حدد موقع المحرك. قم بفصل الأسلاك المتصلة به بعناية باستخدام كماشة. تأكد من تذكر كيفية توصيل الأسلاك للمحرك الجديد. تركيب المحرك الجديد. احصل على المحرك الجديد من مصدر موثوق. قم بتوصيل الأسلاك بنفس الطريقة التي كانت متصلة بها في المحرك القديم. تأكد من تثبيتها بشكل جيد. إغلاق الجهاز. بعد تركيب المحرك الجديد قم بإغلاق الجهاز بإعادة تثبيت البراغي. تأكد من أن كل شيء في مكانه ولا توجد قطع فضفاضة. اختبار الجهاز. قبل استخدام الجهاز بشكل كامل قم بتوصيله بالكهرباء واختبره. إذا عمل بشكل صحيح فهذا يعني أن العملية تمت بنجاح. إذا كنت ترغب في تجنب هذه الخطوات بنفسك يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل. سنقوم بأخذ الجهاز من منزلك وإعادة إصلاحه في ورشتنا. بعد الإصلاح سنعيده لك في أسرع وقت ممكن. تكلفة الخدمة تعتمد على نوع المحرك والقطع المطلوبة، لذا يرجى التواصل معنا للحصول على تقدير دقيق قبل بدء الإصلاح. باستخدام هذه الخطوات يمكنك استبدال محرك جهاز ثيرموميكس تي 31 بسهولة. إذا كان لديك أي استفسارات لا تتردد في الاتصال بنا للحصول على المساعدة. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.